مرحبا بكم في الجزء الثالث دائما من درس لي زيشانج غازو كلوروفيليان. اذا اليوم في هذه l'activité 3 donc on va étudier l'extracteur du stomate et leur rôle dans les échanges gazochlorophylliens. اذا غادي نشوفوا البنيات المسؤوله عن هذه التبادلات الغازيه. واول شيء غادي نديرو سكون ابل لا ميز اون ايفيدونس دو ليفابوترانسبيراسيون. اذا اول حاجه خصنا نكشفوا على يعني هاد البنيات، هل هي متواجده ثم اين تتواجد. دونك بالتالي اول حاجه غادي نكشفوا عليه سي سكون ابل ليفابوترانسبيراسيون او ليفابو جات من فابور اللي هو بخار ديال الماء، ترانسبيراسيون يعني لو فيت باش ان الماء تيخرج من جسم معين. مثلا بحال التعرق عند الانسان سكون ابي ترانسبيراسيون شي لوم يعني التعرق. دونك هنا لي فابو ترانسبيراسيون عند النباتات يعني الظاهره ديال خروج بخار الماء من الاوراق. دونك غادي نديرو تجربه بسيطه، غنخدمو بسكون ابل الكلورير دو كوبالت. دونك لو كلورير دو كوبالت كيتغير اللون ديالو من الازرق الى الوردي بتواجد بخار الماء او يعني وسط اللي هويه اوميد يعني رطب. دونك غادي ناخدو ورقه، يعني غادي هاد اللون ديالها ازرق لان خديناها ويعني يعني ودرنا ليها واحد الكميه ديال لو كلورير دو كوبالت. اللون ديالو تيكون ازرق الا كان يعني جاف، كنخليوه يعني تينشف، ومن بعد كنحطوا عليه الجزء السفلي ديال الورقه. وبنفس الطريقه كنحطوا على هذيك الورقه ديال اللي كيتي امبيبي باغ لو كلورير دو كوبالت، كنحطوا عليها الجزء العلوي ديال الورقه. ومن بعد مده زمنيه كنلاحظوا بان هذيك الورقه ديال كلورير دو كوبالت فيها نقط غوز، يعني دو بونكتواسيون غوز فاس انفيريور. عندي هنايا بونكتواسيون غوز فاس سوبيريور. دونك كنلاحظوا بلي لا فاس انفيريور النقاط كثيره مقارنه مع لا فاس سوبيريور. دونك اشنو غادي نستنتجو؟ Donc les punctuations roses sur le papier imbibé de chlorure de cobalt indiquent la plante rejette de l'eau par ses feuilles. Donc c'est le phénomène de transpiration. Donc طبيعة الحال ظهور هاد النقط الوردية على الورقة ديال الكوبالت ناتج عن يعني وسط اللي هو يا رطب، يعني خروج بخار ديال الماء، وهاد الظاهرة كتسمى لا ترانسبيراسيون او سكون ابل ليفابوترانسبيراسيون. Donc il a قارنا الجزء السفلي مع الجزء العلوي. Donc on observe que les ponctuations roses sont plus nombreux dans le papier placé sur la face inférieure de la feuille. Or, qu'ils sont moins nombreux, quelques points, dans le papier placé sur la face supérieure. دونك ان هذاك الثقوب ودوك سكون ابل لي بور، دوك الثقوب الموجوده في الجزء السفلي اكثر بكثير من الثقوب الموجوده في الجزء العلوي. On constate que les structures favorisent le phénomène de la transpiration sont situées d'une manière très importante au niveau de la face inférieure et des feuilles de la plante. دونك بطبيعه الحال ملي كنهضروا على لا فابور اللي هو بخار الماء حتى هو راه غاز، حتى هو غادي نهضروا على ظاهره التبادلات الغازيه. اذا كنلاحظوا بان دوك لي ستركتور ولا البنيات المسؤوله عن طرح هذا بخار الغاز ديال البخار ديال الماء على شكل غاز، فهي كتواجد بشكل كثير في الجزء السفلي ديال النبته وبشكل اقل في الجزء العلوي. دونك هذا غادي يمكننا باش ان نديروا واحد التجربه بسيطه باش نبينوا يعني باستعمال المجهر يعني لا ستركتور ديال هاد البنيات. دونك غادي ناخذوا هاد التجربه ممكن ديروها في لا كلاس تري سامبل. دونك غادي تاخذوا ورقه ديال نبته خضوريه وباستعمال البانس غادي تاخذوا يعني واحد الجزء ديال الابيديرم يعني، وغادي تلاحظوه وغادي ديروه في يعني غتاخذوا لام الى لاميل وغاديروا واحد القطره ديال الماء وغتحطوا هذيك ليبيديرم وغتلاحظوا بالميكروسكوب وغيبان لكم بحال هذا الشكل. هذا غيبان لكم هذا الشكل بالضبط اللي غيبان لكم. دونك هاد لوبسيرفاسيون il permet donc de bien sûr يعني ديتيرميني لا ستركتور دو ستومات. دونك الا لاحظنا هذا رسم تخطيطي اللي كيبين المكونات، لان دائما تنقول لكم ان الرسم التخطيطي فهو للتبسيط وكذلك ليستسهل الملاحظه. دونك هنا الا لاحظنا هذه كلها سي دو ستومات، سي اون ستومات. دونك شنو هي المكونات ديال الستومات؟ اولا كتكون من جزء ديال الفصوص بحال الفولات، جوج ديال الفصوص. دونك هي سكون ابل لي سيلول ستوماتيك، هما هادو، هاد السيلول الاولى السيلول الثانيه بيناتهم سكون ابل لوستيول.
دونك ليستيول كيتكون من واحد الطبقه سميكه سكون ابيل باروا ايبيسي اللي هي طبقه سميكه، والداخل ديال لي سيلول ستوماتيك عندنا واحد النقاط خضراء اللي سكون ابيل لي كلوروبلاست اللي غادي نشوفوا الدور ديالهم فيما بعد. دونك شنو هي المكونات ديال لي ستومات؟ جوج ديال لي سيلول، دو سيلول ستوماتيك اي لو ستيول. بيان سور هاد لي سيلول ستوماتيك سون ريش اون كلوروبلاست. دونك الى لاحظنا هنا مقطع على مستوى يعني ورقه، الى لاحظنا ان هاد لو ستيول فهو مفتوح على سكون ابيل واحد لا شامبر سوستوماتيك. هنا فاش كيتجمع داك الغاز كو سوا سي او 2 فوالا اللي كيمشي لداخل ديال الخلايا وكتستافد منه هاد الخلايا وكتنتج الماده العضويه، وهذا الشيء غنشوفوه بالتفصيل فيما سياتي من الدروس. دونك يعني دونك شنو غنستنتجو؟ دونك دابري لي فيغور 2 و 3 دونك لا ستركتور دو ستومات donc est constitué de cellules stomatiques riches en chloroplastes يعني جوج ديال الخلايا ستوماتيك ريش اون كلوروبلاست يعني غنيه بالبلاستيدات الخضراء. انوستيول اللي هو داك لو بور كي بيرمي هاد لي زيشونج هو اللي كيتحل وكيتسد. غادي نشوفوا شنو هي الظروف ديال هاد يعني الانفتاح والانغلاق ديال هاد لي ستومات. ثم ان شومبر سوستوماتيك اون ليزون افيك لاتموسفير باغ لو ستيول. دونك هذيك الشومبر سوستوماتيك هي اللي كتكون مليئه بالغاز وهي اللي مرتبطه بالجو عن طريق هاد لو ستيول. الان غادي نشوفوا شنو هي لا غولاسيون او يعني العلاقه بين الانفتاح ديال هاد الستومات والتبادلات الغازيه اليخضوريه. بالتالي غادي ناخذوا ندير واحد التجربه. دائما اعتماد ديال الانفتاح ديال الاستومات، وغادي ندير تجربه كذلك يعني علاقه انفتاح ديال الاستومات مع الكميه ديال CO2 الممتص وكميه ديال ثنائي الاكسجين المطروح. دونك الا لاحظنا هنايا ان التجربه دارت في واحد الوقت ديال ليتي اون جورني ديتي يعني واحد يوم صيفي. كتعرفوا باللي الصيف فهو كيكون يعني في الصباح تيكون الجو دافئ ووسط النهار تيكون الجو حار جدا، ثم يعني من بعد هذا يعني لابريميدي كتبدا كتنخفض يعني تدريجيا درجه الحراره. دونك بما ان الشمس كتطلع من 6 الصباح وكتغرب في 6، دونك حنا غادي ندرسوا هاد الظاهره من 6 ديال الصباح حتى 6 ديال العشيه. دونك كنلاحظوا ان لوفرتور ديال لي ستومات كتكون تري امبورطونط قبل 10 ديال الصباح. هانتوما كتلاحظوا قبل 10 الصباح يعني قبل ما كيوصل يعني ما كيكون الجو حار جدا، وكتنخفض في وسط النهار وكتعاود كترتفع شويه من بعد لابريميدي وكتنخفض تدريجيا شويه بشويه حتى كتوصل 6 ديال العشيه اللي كيكون يعني كتغيب فيه الشمس. كنلاحظوا اون باراليل مع هاد لوفرتور دو ستومات عندي ارتفاع امتصاص ثنائي اكسيد الكربون، وكذلك ارتفاع ديال الديغاجمون ديال O2. يعني كاين عندي سكون ابيل ان باراليليزم او واحد التوازي من بين انفتاح هاد لي ستومات وامتصاص ثنائي اكسيد الكربون وطرح الاكسجين. دونك هادشي اللي غادي نقولوا حتى حنايا في لاناليز لانتربريتاسيون دي ريزولطا. On observe un parallélisme يعني واحد التوازي entre le pourcentage d'ouverture du stomate et l'intensité des échanges gazeux au cours du temps. C'est-à-dire que l'augmentation d'ouverture du stomate est équivalente à l'augmentation des échanges gazeux. يعني كاين واحد التوازي بين انفتاح او عدد الاستومات اللي مفتوحين مع كميه ديال ثنائي اكسيد الكربون الممتص وثنائي الاكسجين المطروح. Donc cette équivalence entre l'ouverture du stomate et l'augmentation de l'intensité des échanges gazeux s'explique par le fait que les stomates sont les structures responsables de ces échanges. وبالتالي كنستنتجوا بان هاد البنيات هي المسؤوله عن ظاهره يعني التبادلات الغازيه عند النباتات اليخضوريه. الان غادي نشوفوا بطبيعه الحال شنو هما هاد لي ميكانيزم اللي كيمكنوا من انفتاح وانغلاق هاد الاستومات، يعني كيفاش كتنفتح هاد الاستومات وكيفاش كتنغلق. دونك دائما كنعتمدوا على التجارب. دونك التجربه اللي غادي نديرو غادي نشوفوا كميه ديال K+ اللي هو البوتاسيوم في واحد الاستومات اللي هي مفتوحه وفي الاستومات اللي هي مغلقه. دونك هنا لي سيلول ستوماتيك وهنا لا سيلول افوازيونونت يعني المجاوره لي سيلول ستوماتيك. دونك ملي كيكون هاد الستومات اوفيرت كتكون الكميه ديال البوتاسيوم لداخل ديال السيلول ستوماتيك كتكون كبيره، وفي لا سيلول افوازيون كتكون صغيره.
والعكس ملي كيكون لو ستومات فيرمي الكميه ديال البوتاسيوم كتكون قليله وفي لا سيلول افوزونت كتكون كبيره. دونك الا جينا نطبقوا مبدا ديال التنفس، هنا ملي كتكون الكميه ديال البوتاسيوم مرتفعه بمعنى ان لا بريسيون اوسموتيك غتكون مرتفعه، وبالتالي شنو غادي يوقع؟ غادي يدخل الماء من لا سيلول افوزيونت، غيجي الماء من لا سيلول افوزيونت فيغ لا سيلول ستوماتيك، وغادي شنو غيوقع لهاد لي سيلول؟ غادي يوليو تيرجيستونت يعني غيوليو ممتلئه، وبالتالي اش غادي يوقع؟ غادي ينفتح ليا هاد الستومات، يعني غيتحل هاد الثغر، هاد الثغر غيتحل فوالا، غتولي هاد لي سيلول ستوماتيك تورجيستونت، وبالتالي سا بيرمي لوفيرتور دو ستومات. العكس ملي كيكون عندي ان ستومات فيرمي الكميه ديال البوتاسيوم اللي كتكون في لا سيلول افوازيون كتكون كبيره فوالا، وباتباع مبدا التنافد فالماء بطبيعه الحال يمر من وسط منخفض التركيز في اتجاه وسط مرتفع التركيز، وبالتالي اش غادي يوقع؟ الماء غيخرج من لي سيلول ستوماتيك فيغ لي سيلول افوازينونت، وبالتالي لي سيلول غادي يوليو بلاسموليزي وغادي تسد ليا الثغر فوالا. دونك هادشي اللي غنكتبو في لانتربريتاسيون. Dans le cas d'un stomate ouvert, la concentration de K+ dans les cellules stomatiques est supérieure à celle dans les cellules avoisinantes. Donc la pression osmotique dans les cellules stomatiques est supérieure à celle des cellules avoisinantes, ce qui provoque l'entrée de l'eau dans les cellules stomatiques par le phénomène d'osmose. Et les stomates deviennent turgescentes. هادشي اللي شرحت لكم يعني voilà. Et même chose lorsque les stomates fermés, la concentration d'ions de K+ dans les cellules stomatiques est inférieure à celle des cellules avoisinantes. Et donc la pression osmotique dans les cellules stomatiques est inférieure à celle des cellules avoisinantes, ce qui provoque la sortie de l'eau par le phénomène d'osmose et les cellules stomatiques deviennent plasmodisées. Tout simplement. الان غادي نشوفوا شنو هما لي فاكتور او يعني الظروف اللي كتخلي هاد لي ستومات محلولين ولا كيتسدوا. دونك غادي ناخذوا تجربه دائما بالاعتماد التجارب، غادي ناخذوا وسط اللي هو يعني مضيء ووسط اللي هو مظلم. شنو غادي نلاحظوا؟ هنا عندي الكميه ديال لا بيرميابيليتي دو لا فوي ا ان غاز، يعني الكميه ديال النفاذيه ديال الورقه ديال الشجر ديال ديك النبته الغاز مثلا ديال ثاني اكسيد الكربون. هادو كنلاحظوا هنايا في الضوء عندي ارتفاع ديال هاد النفاذيه مباشره من بعد، يعني حولنا داك الوسط الى وسط اللي هو مظلم، عندي انخفاض تدريجي وكيبقى تقريبا جد منخفض يعني تقريبا في الصفر، ومن بعد ملي كنرجعوا الضوء تيعاود كترتفع ليا لا بيرميابيليتي لهاد اللي ديال لو غاز فوالا. لا بيرميابيليتي بطبيعه الحال عندها علاقه بانفتاح وانغلاق ديال الثغور. دونك بالنسبه للانتربريتاسيون لاناليز، donc lors du passage de la lumière à l'obscurité، يعني ملي كنمروا من الضوء في اتجاه ديال الظلام شنو كيوقع؟ une chute يعني واحد هبوط سريع، une chute rapide atteint une valeur très faible، يعني كتكون la perméabilité est très très faible وكتبقى مستقره فوالا. دونك la reste très faible et constante، يعني واخا بقينا في الظلام يعني ما كاين حتى شي تغير، بقات هذيك لا بيرميابيليتي تري فيبل، هذاك يعني ان الثغور مسدوده. lorsqu'on rééclaire la feuille، يعني ملي كنعاودو كنضيئوا هذيك الورقه، sa perméabilité au gaz retrouve en un peu moins d'une heure une valeur élevée identique à celle mesurée initialement. donc بالتالي ملي كنعاودو كنرجعوا للوسط كنرجعوا للاضاءه عندي واحد الارتفاع مباشر لا بيرميابيليتي وكتوصل يعني القيمه البدئيه اللي كنا خدمنا عليها في الديبار. alors donc la lumière a la forte perméabilité de la feuille indique que ces stomates sont ouvertes, tandis que ça la valeur 3 fois plus faible de la perméabilité à l'obscurité indique qu'à ce moment, 6 stomates sont sûrement quasiment entièrement fermés. Donc بالتالي الا كانت لا بيرميابيليتي très faible هذه كيعني بلي ان الثغور مسدوده، والا كانت لا بيرميابيليتي مرتفعه كيعني ان كميه كبيره وعدد كبير ديال لي ستومات راهم محلولين. وبالتالي هذا من بين لي فاكتور اللي كيأثروا على الانفتاح وانغلاق الثغور، ان في الظلام تنغلق الثغور وفي الضوء تنفتح الثغور.
إذا الآن ساليت معكم l'activité 3. في الجزء الرابع غادي نشوفوا l'activité 4. اللي كيتفرج فيا من اليوتيوب ما تنساوش جيم ولايك وبارطاج وابوني في لاشين، واللي كيتفرج فيا من الفيسبوك ما تنساوش تبارطاجيو كذلك مع لي زامي ديالكم وديروا لي ابوني. وكنتمنى لكم التوفيق ونشوفكم في الفيديو المقبل ان شاء الله.